اليوم اجا زبون عند ليبانون ستور وقال لي انا عندي ثقه فيكم بدي جيمنج بي سي. اعطانا البادجت ونحن ركبنا له ار تي اكس 5070 مع اي 7 14700 مع 32 جي بي رام دي دي ار 5 من تي فورس، اكيد 2 تيرا بايت ان في ام اي من كينغستون، والام اس اي برو زد 790 اي ماكس واي فاي بتجي. باور سبلاي ليان ليت من 150 واط. شوفوا لي هالكيس يا شباب،